الفيلم اليوم عن محامية شاطرة بالعمل بس مو شاطرة بالعلاقات، وعلاقتها الزوجية مع زوجها سيئة، يعني ما عم تعرف تستمتع مع زوجها بالكزمزة. مع الأيام بتشوف ابن زوجها صار بمرحلة المراهقة وصار وسيم كتير وحليوة، وبتقرر تعمل معه علاقة وكزمزة، ولكن يحدث ما لم يكن بالحسبان. بس نزر اللايك معلم ويلا نبدأ مع المحامية اللي اسمها آنا وزوجها اسمه بيتر، وبنعرف من كلامهم انه بيتر عنده ابن من زوجته الاولى، ورح يجي اليوم لحتى يعيش معهم. والمحامية وزوجها عندهم بنتين توأم، وبيكونوا البنتين متحمسين لحتى يجي اخوهم، وبيوصل وبيكون اسمه جوستاف، وبيرحبوا فيه كتير وبيعطوه هدية صغيرة وهي ميدالية للمفاتيح. وبعدها بنتعرف على اخت المحامية، وبتكون انا عم تحكي لها كل التفاصيل عن حياتهم، وانه زوجها بيتر سعيد كتير لان رح يتقرب من ابنه، بس بنفس الوقت هذا الولد مشاكله كتيرة وانطرد من مدرسته بسبب هالمشاكل. وبعدها ترجع المحامية على البيت وبتشوف الهدية اللي عطوها لجوستاف مرمية بالارض، وبتاخدها وبتخبيها، ومنشوفهم عايشين حياة أسرية سعيدة وحلوة مع بعض. بس حياة المحامية مو سهلة لأن بتستلم قضايا كتير عن التحرش والفساد، وبصير معها مشاكل كتير بسبب شغلها. ومنشوف بالليل انه اجت لعندها موكلة اسمها سارة، وبتكون عم تتعرض لتهديد كتير وتنمر من ابوها، وبتكون بدها تتنازل عن الدعوة، بس انا ما بتسمح لها، وبتخبرها انه اذا تنازلتي هلأ عن الدعوة رح تضر كتير بنات، وما حدا رح يسترجي يحكي عن مشاكله والتحرش اللي عم بيصيب بالبنات. وبتقتنع سارة وبتغادر. وتاني يوم بتسمع انا انه زوجها بيتر وابنه جوستاف عم يتخانقوا، وبالليل منشوف بيتر عم يحكي لآنا انه بده يحطه بمدرسة داخلية لأن وجوده بالبيت ممكن يعمل مشاكل كتيرة، بس آنا بتخبره انه مفروض يعطيه فرصة ويتقرب مع ابنه وما يستسلم من اول مرة. ثاني يوم منشوف آنا انه خسرت الدعوة تبع سارة، وسارة بتهجم عليها وبتخبرها انه كان ممكن نتنازل عن الدعوة، وبتكون سارة مزعوجة كتير من آنا، وهذا الشي بيخلي آنا تروح لعند المحامي الخصم وتعتدي عليه بالكلام وتوجه له إهانات كتير، وبترجع على مكتبها ومدير المكتب عندها بيحذرها من تصرفها مع المحامي الخصم، وبيخبرها انه هالتصرف رح يجيب لها مشاكل كتير، بس هي ما بتهتم. وبعدها بترجع على البيت وبتشوف انه البيت تعرض للسرقة وما عاد بتعرف شو تتصرف مع كل هالمشاكل. وبعدها المحامية بتشوف الميدالية اللي وجدتها بالطريق موجودة بجيبة جوستاف، مع انه هي ما عطته اياها، وبتعرف انه هو اللي سرق البيت، وفورا بتواجهه، بس جوستاف بينكر كل هالكلام. بس المحامية تستغل خبرتها بالعمل وبتخوفه وبتخبره انه رح تجيب له الشرطة، وجوستاف بيخاف كتير. وهون آنا تستغل الموقف وبتخبره انه هالمرة ما رح تحكي لحدا، بس بتطلب منه يعدل سلوكه، وإلا رح تخبر الشرطة وتخبر أبوه. ومنشوف إنه هالموضوع جاب نتيجة منيحة كتير مع جوستاف، وصار سلوكه يتحسن كتير، والمحامية عم تراقبه وسعيدة منه كتير، بس بتحس في جواتها شي غريب تجاهه. وبيوم من الأيام بيرجع جوستاف على البيت ومعه حبيبته، وبيعرفها على مات أبوه المحامية، وبعدها بيطلعها على غرفته. وهون جوستاف بينتهز الفرصة وبيبدأ يعمل مع الحبيبة كزمزة، والمحامية تسمع أصواتهم المثيرة وهن عم يعملوا كزمزة، وبتحس بالحرمان وبصير بدها حب وحنان مثلهم. بتكون ردة فعلها صادمة، وبتتحرك عندها المشاعر الفيزيولوجية، وبتوقف أمام المراي وبتشلح تيابها، وبتصير تعمل حركات مثيرة ومغرية جدا لحتى تتأكد انه لسه جسمها مغري، اي حدا رح يحبها رغم كل التجاعيد اللي بجسمها. وتاني يوم بعد ما بترجع المحامية من دوامها بيكون زوجها بيتر عم يشتغل، بس المحامية تتحرك عندها المشاعر الفيزيولوجية وبتصير تلمسه وتتقرب منه وتطلب حب وحنان، بس بيتر بيكون مشغول كتير ومو فاضيلها. وهون المحامية بتجلس بحضنه وبتصير تبوسه وبتضل وراه لحتى يعمل كزمزة، والمحامية تستمتع على الآخر، وكمان نحن بنستمتع كمان وبنتفرج على الساكت.
ومنسكر الباب كرمال أهلنا ما يفاجئونا. تاني يوم بيكونوا كلهم على البحيرة، وغوستاف بيسأل مرت أبوه إذا بدها تسبح، بس هي ترفض. وبعدها بتفكر للحظة بينها وبين حالها، وبتشوف إنه هاي فرصة لحتى تتقرب منه، وبتنزل على المي وبتسبح، وبصيروا يلعبوا مع بعض بالمي ويضحكوا كتير. وأنا مبسوطة كتير لأن صارت قريبة من غوستاف. وبعد ما يرجعوا على البيت بيسهروا سوا، وبتسألوا آنا عن حياته وعن أصحابه، وبيخبرها انه هو ما عنده اصحاب كتير، وبتخبره انه هي كمان ما عندها اصحاب، وبيكون في بينهم اشياء كتير مشتركة. وبتخبره اذا بتحب تجيب اي ضيوف وبنات على البيت هي ما عندها مشكلة. يعني هاي المحامية استمتعت من خلال اصواتهم المرة الماضية كتير، وبيعجبها الوشم اللي على ايد غوستاف، وبيعرض عليها يرسم لها مثله، بس هي بترفض فورا بسبب شخصيتها المثالية. وبتسأل غوستاف انه وين كان بدك ترسم الوشم، وبتعطيه ايدها، ومنشوف انه صارت تصرفاتها غير طبيعية، وبتكون عم تتطلع بنظرات كلها حب على غوستاف، ورح تاكله بعيونها، ومو عارفة تسيطر على مشاعرها الفيزيولوجية. وتاني يوم منشوف عندهم ضيوف بالبيت، وهن اصحاب زوجها بيتر، وبيكونوا عم يحكوا بمواضيع مهمة كتير. بس انا تتصرف بطريقة غريبة، وبتحط أغاني وبتصير ترقص بينهم بنشوة وفرح، وبتتصرف بطريقة غريبة مثل كأنها عم تغريهم، والكل بيستغرب من تصرفها بس ما بيعملوا شي. وأنا بتتركن وبتضل لحالها، وبيشوفها غوستاف وبيعرض عليها تطلع تسهر معه، وأنا بتفرح كتير وبتترك ضيوفها بالبيت وبتطلع مع غوستاف، وبتسأله عن حبيبته مثل كأنها غيرانة منها، وبتخبره انت ما بتحب هذا النوع من البنات الرخيصات، وبتصير تحكي عليها. وغوستاف بينزعج وبيتفاجأ من كلامها، وبعدها بيرن موبايله وبيصير بده يفل، وقبل ما يمشي آنا بتبوسه، وغوستاف بينصدم كتير وبيغادر. وبترجع آنا على البيت، وزوجها بيتخانق معها كيف تركت الضيوف وفلت، وبيخبرها انه هي اصبحت غريبة كتير وتحولت لشخص غير مسؤول، وبهدلته قدام ضيوفه، وهي ما بتحكي ولا كلمة، وبيتركها زوجها وبيمشي. وتاني يوم بيكونوا كلهم مع بعض عند البحيرة، وبتنزل آنا لتسبح لحالها، وبيكون غوستاف عم يتفرج عليها، وبعد ما بتطلع بيلمسها بحركات بسيطة على كتفها وإيدها، بس هي تتأثر كتير بهاي الحركة وبتضل تفكر فيه، وبالليل ما بتعرف تنام، وبتضل تتذكر حركة غوستاف على ايدها وكتفها، وبتصير تتخيل اشياء عيب، وبتتحرك عندها المشاعر الفيزيولوجية لدرجة انه بتتجرأ وبتروح على غرفة غوستاف. وغوستاف بيتفاجأ لما يشوف مرت ابوه داخلة لعنده، وهي بتقعد جنبه على التخت، وبدون اي مقدمات بتمد ايدها على الاجزاء الناعمة، وهو بينصدم كتير بس بيسكت وما بيحكي ولا حرف، وبيتركها تكفي. أنا بتكفي وبتقترب منه وبتجلس بطريقة مغرية جدا، وغوستاف ما عاد بيستحمل، وبتشتعل عنده المشاعر الفيزيولوجية الذكورية، وبيعملوا لأول مرة كزمزة. أنا نوردن تقييمي لهذا المشهد 10/10، وشاهدت المشهد مرتين لأنه مشهد مهم. اكتبوا لي بالتعليقات مشهد مهم أو لا. وبس يخلصوا كزمزة ترجع آنا على غرفتها، ومنشوفها عم تشعر بالذنب مثل كأنه ندماني. وين كان شعورك لما دخلتي على غرفة غوستاف المسكين يا حرام؟ بعدين تدخل آنا لتتحمم وتزيل كل التوتر اللي عم تشعر فيه، وبعدها بتروح تشتري لابتوب لغوستاف كرمال دراسته. وبس تخبر زوجها بيتر انه جابت لابتوب لغوستاف، زوجها بيستغرب كتير من تصرفها، وبيطلعوا يسهروا برا البيت، وبالرجعة بتصير تبوسه على الباب وتطلب منه يعمل لها كزمزة، وزوجها بينصدم لانه هن عند الباب، وبيحاول يمنعها وبيخبرها انه نحن عم نربي اطفال ومو مفروض نعمل هالشي امامهم، بس هي ما بتهتم وبتطلب يعمل لها كزمزة فورا. وزوجها تتحرك عنده المشاعر الفيزيولوجية، وبيطلع هو وياها على الغرفة وبيعملوا كزمزة، وانا وانتو بنتفرج وبنستمتع كالعادي. وتاني يوم بعد ما ترجع آنا من شغلها بتصير
تطلع على جوستاف وتتفرج عليه كيف كان عم يحكي حكاية للبنات، وهي عم تطلع عليه من بعيد تتحرك عندها المشاعر الفيزيولوجية كالعادة، وبتناديله. ليش يا حذركن؟ أيوة أكيد عرفتوا صح، إيه تماما، بدها يا تعمل معه كزمزة. بس هالمرة وهن بمنتصف الكزمزة بيجي زوجها بكير من شغله على البيت، بس أنا بتنتبه فورا وبتنزل تشوفه قبل ما يشعر على أي شيء، وبيطلعوا كلهم لبرا لأن بيكون الجو حلو، وبيعملوا رحلة، وبيروح جوستاف ومرت أبوه أنا يتمشوا مع بعض، ومنشوف نظرات الحب والغرام بينهم، ومقضينا كذا مزة بكل الأوقات، وصارت علاقتهم قوية كتير. وبيوم من الأيام جوستاف بينتهز الفرصة وبصير يسأل آنا عن حياتها الشخصية وعن أحلامها وعن أشياء عيب تنحكى، وجوستاف بيسجل كلامها على آلة تسجيل. وبعد أيام بيكون عيد ميلاد إخوات جوستاف، آنا بتبعد شوي عن الحفلة، وجوستاف بيلحقها فورا وبصير يتقرب منها ويشمها، بس لسوء الحظ بتشوفهم اختها لآنا وبتنصدم، واختها بتتفاجئ فيها وبالتصرف السيء اللي عم تعمله، وآنا بتحاول تحكي معها بس اختها بتشتمها وبتبهدلها كتير، وبتخبرها انه هي عم تعمل جريمة وهذا مراهق، وبتتركها وبتمشي. آنا بتفكر بكلام اختها وبيصحى ضميرها، وبتغير معاملتها مع جوستاف وبتصير تبعد عنه وتزعجه بالكلام، وبتصير تتعامل مع جوستاف بطريقة سيئة جدا، وهالشي خلى جوستاف يطلع على شجرة ويرمي فاكهة على الضيوف بعيد الميلاد، والكل بينحرجوا كتير من تصرفاته. وهون آنا تنتبه هي شو عملت بجوستاف، وانه هو مجرد مراهق مضطرب اجا لعندهم وحياته كانت مضطربة، وهي خربت حياته على اكتر. بالليل بتطلب من زوجها انه يرسل جوستاف على مدرسة داخلية لان صار لازم يطلع من البيت وما يضل عندهم، بس بيتر بيرفض وبيخبرها انه مو حابب يبعد عنه بعد ما صارت علاقتهم منيحة. وتاني يوم انا بتشوف جوستاف بعد كل شي صار معهم وبتخبره انه ما بينفع يكفوا بهاي العلاقة، وبتعترف له انه اكبر غلط بحياتها هو انه عملت معه كذا مزة. بس جوستاف بينزعج كتير وبيعصب وبيخبرها انه هو بيحبها، بس هي بتضل مصرة انهم ينهوا العلاقة، وبتحذره انه ما حدا يعرف اي شي عن علاقتهم وخصوصا ابوه، وبتتركه وبتمشي. وبعدها منشوف بيتر عم يضب اغراضه وبيخبر آنا انه بده يروح مع جوستاف كم يوم على بيتهم الصيفي لحتى يغيروا جو مع بعض ويتقرب من جوستاف ويحاول يحل مشاكله، وبيعرض على آنا انهم يروحوا كلهم سوا، بس هي بترفض مع انه بتكون مرعوبة كتير من وجودهم مع بعض، وبتخاف انه جوستاف يحكي شي لابوه، بس مع ذلك ما بتروح وبتضل مع بناتها وبتحاول تصلح حياتها. وبتروح لعند اختها، بس اختها ما بتستقبلها وبتخبرها انه ما بيشرفني اتعامل مع شخص مثلك، وما بتخليها تدخل على البيت. وبتمشي آنا وبتكون متوترة كتير من وجود جوستاف وبيتر مع بعض، خاصة انه بيتر ما عم يرد عليها على التليفون. بس لما بترجع على البيت بتتفاجأ انه بيتر وجوستاف بالبيت وعم يحكوا مع بعض، وبترعب كتير وبتتوتر، وبتراقب تصرفات بيتر لحتى تتأكد وتعرف إذا جوستاف خبروا أي شيء عن علاقتهم. بس بعدين منشوف بيتر طلب يحكي معها وبيخبرها إنه جوستاف صارت معه مشاكل كتير بحياته وخلت شخصيته تنهز كتير، ولما حكاله أبوه إنه ندمان كتير ليش ما كان أب جيد لإله، جوستاف انهار كتير وصار يبكي واعترف له عن العلاقة اللي عملها مع آنا. وبيكون بيتر بعده مصدوم ومو مستوعب الشيء اللي سمعه من جوستاف وبده يتأكد من آنا. وهون آنا بتمثل دور الضحية البريئة المظلومة يا حرام، وبتصرخ عليه وبتخبره انه هالكلام كله كذب بكذب، ولحتى تكمل الدور على الاخر بتصير تضب تيابها انه هي بدها تطلع من البيت وما فيها تتحمل هيك اهانة، وهي غلطتها لأن كانت منيحة مع ابنه، وبتكون معصبة وعم تصرخ وعم تبكي وعاملة حالة مظلومة. وكمان بتخبره انه جوستاف بيكرهها كتير لأن هو اللي سرق البيت وهي كشفته، بس ما رضيت تخبر حدا عنه كرمال يتعدل سلوكه. وبيتر المسكين بينصدم كتير، وهيك أنا بتقنع بيتر انه هي البريئة المظلومة، وبيتر بخبرها انه هو بس كان بده يتأكد منها، بس أنا بتضربه كف على وجهه انه يعني هاي اهانة لإلها وهي ما بينشك فيها.
ومنشوف كيف عرفت تقنع زوجها انه هي صادقة وابنه الكذاب وانه ما في اي شي بينهم. وهون بيتر بيحضنها وبصير يعتذر منها وبصير يترجاها تسامحه، ومنكتشف قديه هي انسانة سيئة وكيف استطاعت تطالع حالها بريئة من كل شي. ومنتذكر انه جوستاف كان عم يسجل كلام آنا على آلة التسجيل، بس آنا بتروح على غرفة جوستاف وبتاخد جهاز التسجيل وبتخفيه، وهيك بيكون ما ضل ولا اي دليل يثبت تهمتها وخيانتها لزوجها. وتاني يوم بيتر وآنا بيجلسوا مع جوستاف، والاب بيتر بيسأل ابنه جوستاف عن السرقة وبيخبروا انه هن عيلة متماسكة وبيوثقوا ببعض، ومو مصدق انه عمل علاقة مع مرته. بس جوستاف بيكون حزين كتير وما عنده اي دليل، بس بيطلب من مرت ابوه تحكي الشيء اللي صار بينهم وبيخبره انه ما عم يكذب. بس ابوه ما بيصدقه، بالعكس بيعصب عليه. وهون آنا بتعمل حالة انه هي الحنونة وبتروح لعند جوستاف لتحكي معه، بس هون جوستاف ما عاد بيتحملها وبيبصق عليها وبيمشي. وآنا بتحكي لبيتر انه هي ما عاد بدها جوستاف يضل معهم بالبيت، وبالفعل جوستاف بيضب اغراضه وبيطلع من البيت وبيكون عم يبكي يا حرام. ومنشوف بيتر مزعوج كتير من الشيء اللي صار معهم وعم بيفكر بابنه وشاغل باله كتير. وبعد حوالي اسبوع بيرجع جوستاف بالليل على البيت وبيخبط على الباب بقوة، وبيكون بيتر نايم وبتفتح له آنا وبتطلع لعنده لبرا، بس هو بيكون معصب كتير وبيدفعها وبصير يصرخ انه بده يحكي مع ابوه وبصير يناديله باعلى صوت، بس آنا بتسكته وبتجرحه كتير بالكلام وبتطرده. وجوستاف بغادر وهو عم يبكي. وبعد شهر وبليلة عيد الميلاد الكريسماس منشوف بيتر ومرته سهرانين مع بعض ومبسوطين مع اصحابهم على الاخر ونسيانين جوستاف ولا كأنه موجود بحياتهم. وهون بيجي اتصال لبيتر من ام جوستاف وبتخبره انه جوستاف مفقود من اكثر من اسبوع، وبتيجي آنا وبتسأله عن جوستاف. وهون آنا تعمل حالة السيدة اللطيفة اللي مشغول بالها على ابنه وبتخبره انهم ينهوا الحفلة ويروحوا يدوروا على جوستاف ويبلغوا عن اختفائه. بس بيتر ما بيرضى وبيخبرها انه هاي حفلتك انبسطي فيها. ايه شو هالاب الحنون. وتاني يوم الشرطة بتتصل ببيتر وبيكون لازم يروح مع ام جوستاف لان في موضوع ضروري. وهون آنا بتخاف كتير وبتنرعب وبتطلب من بيتر تروح معه بس ما بيرضى. ومنشوف علامات الرعب واضحة عليها لأن بتعرف حالها شو عاملة. وبالليل بيرجع بيتر على البيت وبتكون آنا ناطرته لتعرف شو صار، وبيخبرها إنه جوستاف فارق الحياة بس المسكين مات بطريقة بشعة كتير وعثروا عليه جنب البيت الصيفي اللي راحوا عليه. وجوستاف كان نايم على الأرض والثلج عم يتساقط عليه وهو نايم ومستسلم مثل كأنه هو كان بده يموت. وبصراحة أنا نوردان هون كتير زعلت على جوستاف، فعلا قصته بتبكي. اكتبولي شو رأيكم بالتعليقات. وأخيرا لأول مرة منشوف آنا عم تبكي وحاسة بالذنب وبتصير تشم تيابه وتبكي كتير لأن هي كانت السبب بموته، وبتصير تتخيل شبح جوستاف حدا مثل كأنها فقدت عقلها. وبتقرر تعترف لزوجها عن الشيء اللي صار وتحكي له انه كل شيء صار كان خطأها. بس بيتر بيصرخ عليها وبسكر تمها لأن ما بده يخسر بناته كمان مثل ما خسر ابنه. وبعدين منشوفهم عم يجهزوا حالهم ليروحوا يحضروا مراسم الجنازة، بس آنا بتكون خسرت حياتها وبيتها بسبب عملتها وبتكون ندمان كتير وعم تبكي، وبتقرر تترك مهنة المحاماة لأنه هي بدل ما تدافع عن المظلومين كانت السبب بموت جوستاف. لا تنسى زر اللايك للفيديو وشاركني رأيك بالتعليقات وانضم لعائلتنا بالقناة. كان معكم نوردان، يلا سلام.